السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فيديو جديد في لعبة PES Mobile 2021. النهاردة هنفتح باكجات Icon Moment بايرن ميونخ، ورب يطلع لنا، هنطلع لي ماتيوس. انا عايز تشافي الونسو. يلا بينا على اول تفتيحة بسرعة عشان وقت الفيديو. اول تفتيحة ورب Icon Moment، بسم الله. مش Icon Moment، بيقولوا في ثغرة تروح على ال box draw تفتح تفتيحة واحدة، بيقولوا ثغرة. أنا عارف إن مش ثغرة، ده يعني حاجة اسمها ثغرة، بس بنجرب. يلا رب الثغرة تنجح ولا تفتح بقى تلاقي Icon Moment. بسم الله، رب Icon Moment يا رب، يا رب تشافي الونسو. حرام حرام، يا رب Icon Moment، Icon Moment، Icon Moment. بسم الله بسم الله بسم الله. Icon Moment، Icon Moment. يا رب تشافي الونسو، يا رب تشافي الونسو، يا رب تشافي الونسو. 300 coins Icon Moment. يا رب تشافي الونسو. رجل يمين، يا رب ما يكون ماتيوس، يا رب ما يكون ماتيوس عشان معايا، ما اكرهش ماتيوس، بس يا رب. ايه تشافي الونسو، ايه تشافي الونسو، تشافي الونسو. انتم مصدقين، انتم مصدقين تشافي الونسو طلع لي. تشافي الونسو، تشافي الونسو، تشافي الونسو، تشافي الونسو. يلا بينا نطوره، يلا بينا نطوره، يلا بينا، يلا بينا، يلا بينا، يلا تشافي. رسميا تشافي الونسو. استنى استنى، من الفرحة انا بص، من الفرحة انا هطير، من الفرحة هطير، من الفرحة هطير. يلا خد يا تشافي، يلا يا تشافي، تستحق يا تشافي، يلا يا تشافي، يا تشافي الونسو. هتقولي لي مين احسن نسخة من تشافي الونسو؟ اقول لكم نسخة ريال مدريد، دي اضعف نسخة من تشافي الونسو، بس عادي عادي. تشافي الونسو رسميا معانا، تشافي الونسو، تشافي الونسو. انتم مصدقين؟ انا بحب اللاعب ده جدا، بموت في تشافي الونسو. فينك يا تشافي؟ انا كنت بلعب بس event. فينك يا تشافي؟ تشافي استنى استنى، اعمل حاجة، اعمل لكم التشكيلة الاساسية بتاعتي. لا لا لا، مش دي، استنى كده نحط اللعيبة مع بعض. مثلا هافريتس. هتقول لي انت بتشيل امبابي وبتحط هاري كين. هاري كين هاكر، هاكر اللعبة عشان تبقوا عارفين. هاري كين يعني جامد جامد. تشافي الونسو، يلا يا تشافي، الله الله الله، منور التشكيلة دي. يلا عادي، انا عارف ان انيستا ما بيلعبش في الباك. يا تشافي الونسو مش مهم نحط بيت التشكيلة، المهم اللي احنا جالنا تشافي الونسو، تشافي الونسو. انتم مصدقين من تالت تفتيحة؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ريت تشتركوا في قناتي وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. اللي اعرفه ان انتم مش مفعلين زر الجرس، يا ريت تفعلوا زر الجرس وتعملوه على الكل، وتشتركوا في قناتي وتدعموني بزر ال like، لان ال like بيحفزني. والسلام عليكم يا اجمل ناس في الدنيا.